مشاهدينا، كانت محاولة أولى غير ناجحة، ولكن هذه محاولة أخرى للبطل الحاج السيل والحاج ثائر. خلينا نتابع ايش راح يسوون مع هذا الفريق الكبير، حقيقة فريق الحلة. ايدك ايدك ايدك. ايدك عين ايدك خلاص، بالي بالي ايدك خويا عدني عيني، ما عليه قلب عليه. ايدك خلاص فراسك ايدك، ما عليه مرتلك فراسك. ايش رايد من عندك؟ انا راح اكلك. ايضا هذا الشكر خاص الى كل الاخوان والشركات والشخصيات الداعمين لهذه الفرق، وايضا فريق الحلة نشكر الداعم الحقيقي لهم حيدر مالك مشوار، ونقول له بارك الله بيك في مساهمتك في تكوين ودعم هذا الفريق الرائع في سبيل الحفاظ على هذا اللون التراثي، اللعبة التراثية فرقة مربعات وياها، يعني كلهم داعمين لهذه المكونات اللي تكون اللعبة الشعبية، إضافة إلى فرقة مربعات بغدادية، داعمين حقيقيين، ونشكر هذا الرجل الرائع. ايدك عيني ايدك. عد منو؟ عد عد عد. حلوة حلوة يا حج سهيل. هذا عظمين الفوق. طيب ايضا اذكر هذه البطولة برعاية شركة كورك للاتصالات، واستضافة في اتحاد الحقوقيين العراقيين. شكر خاص الى علي الشمري رئيس اتحاد الحقوقيين العراقيين. ايدك هاي افتحها. ابد. هلا عظمين هلا عظمين هلا عظمين، كل الجو طيب. حلوة يا حج حسين. ايدك ايدك هاي افتحها. ايدك هاي افتحها. انا بالفيسبوك كاني بطل اصيح. ايدك هاي افتحها. ابد تستعجل، انا اخو بيايد صار مرتين يتحول. ايدك هيك الفهم.